كتجي عندي واحد الخدامة كتخمل ليا l'appartement اللي كاري. ديما مسكينه كتجي كضرب تماره، كندور معاها وكتمشي في حالتها. وهاد المرة بما انها رمضان والسيدة مسلمة الاخوان، قلت غادي نعطيها قفة ديال رمضان. القفاف راه déjà واجدين، بقى ليا دابا ندخل لواحد ال market نزيد نتقدى لهم شوية ديال الخضيرات واللعيبات. فغادي نهبط دابا نتقدى لهم شوية ديال الخضيرات الاخوان، ونلغى الخدامة تجي عندي l'appartement ونقول لها تجيب معاها حتى صاحبتها ونعطيوها جوج قفات الاخوان في سبيل الله بمناسبة الشهر الكريم ديال رمضان. غادي نمشي عند ديك المراة المسلمة اللي تقدات عليها ديك المرة الاخوان، هذيك هي الصديقة ديالي، كنتقدى من عندها ديما وغنبقى ديما نتقدى عليها محدي هنايا. ها هي الاخوان المراة اللي كنتقدى عليها. السلام عليكم، كيف حالك؟ الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم، كيف الحال؟ ولاو يعرفوني هنا الاخوان. I want potato 1 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو، 6 كيلو. Yes، 6، 1 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو. Okay، غادي ناخذ 6 كيلو الاخوان، ولكن مقسمة حيت عندي 6 ديال القفاف، فكل قفة غادي ندير فيها كيلو كيلو. غادي ناخذ حتى مطيشه 6 كيلو. عندي tomato same 6 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو. Yeah. This one also 6، 1 كيلو، 1 كيلو، 1 كيلو. غادي ناخذوا الاخوان حتى القرعه، غادي ناخذوا واحد 6 كيلو. كل قفة غادي ندير فيها كيلو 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 ونعطيوها للناس اللي محتاجين. ومن بين هاد الناس هادو غنعطيوها لديك الخدامة اللي كتجي عندي هي والصديقه ديالها، كيخملوا لي الدار الاخوان. فاش كتوسخ كنصوني لها، كتجي كتخمل لي الدار، كندور معاها الاخوان، كنعطيها داكشي اللي قسم الله. دابا هاد المرة قلت غادي نعطيها قفة هي وصاحبتها، نعطيها قفة قفة قفة. ها هي الاخوان دارت لي الكيلو الاول والكيلو الثاني. غادي ناخذوا 6 كيلو بطاطا، كل قفة غادي ندير فيها كيلو ديال البطاطا، كيلو ديال المطيشه عاوتاني كل قفه، عاوتاني القرعة حتى هي كل قفة ندير فيها كيلو. Thank you. هاد السيدة هذه مسلمه، ديما كنجي نتقدى عليها فوق ما كنبغيها كنطيب السحور ولا الفطور ولا نبغي نطيب شي حاجة نحتاج الخضره، كنجي عندها حيت بالرجوله كتعامل، وجاتني ظريفة ورشقت لي عليها، وجهها مبشور مسكينه والله. كنخلي المحلات كاملين، كاع المحلات، راه كاين بزاف ديال المحلات، ولكن كنجي عند هاد السيدة هذه direct. فالاخوان دابا قولوا لي بالرجوله، بغيت نعطيها شي قفة هاد السيدة هذه، نعطيها شي قفة، ولكن ما عرفتش واش زعما تستاهل، زعما واش ماشي تستاهل، واش دايزه فيها. يعني راه يقدر يكونوا ناس اخرين محتاجين، ولكن ما عرفتش. ولكن حتى هي مسكينه راه دايرة مشاريع على قد الحال كتسترزق بها الله. والله الا نهضر معكم نيشان، اش بان لكم؟ واش نعطيها قفة ولا لا؟ تقدر تكون محتاجه ديك القفه هذيك. خليو لي في الكومونتيرات واش نعطيها شي قفة الاخوان ولا نعطيوها شي وحدين اخرين. المهم تتردوا عليا، وان شاء الله راه كاين القفات بزاف، غنفرقوا على بزاف ديال الناس ان شاء الله يا ربي. ها هي مسكينه خدامه كتوزن ليا الاخوان، دريويشه مسكينه والله دريويشه. Thank you. الناس هنايا ما كتخطاهمش الضحكة اصاحبي، كلشي كيضحك. المهم قولوا لي الخوت نعطيها شي قفة ولا لا. المهم قولوا لي نتوما وانا غادي نجي نعطيها قفة الا قلتوا لي اه، حيت انا ما عرفتش واش زعما تكون من الناس اللي محتاجين ولا ديك القفه زايدة في شي واحد اخر. ردوا عليا، غادي نقرا كومونتيرات ديالكم كاملين. One, two, 2, 3, 4, 5, 6. seven. Okay. هي هذيك مسكينه كتضحك، مسكينه كتضرب تما، راه يكون عندها وليدات حتى هي مسكينه وخدامه على راسها. رمضان يا رمضان ها artis. Facebooker, Facebook, Facebook. Actor really? ممثل شاروخان. No, كارينا كابور. أميتاب باتشان، أميتاب باتشان، أميتاب باتشان. تيري ميري. المهم الاخوان نتقداو التقضيه ديالنا ونمشيو نلغاو السيدة نعطيوها رزقها. ها هما الاخوان عاوتاني 6 كيلو ديال المطيشه، 6 شكارات ديال البطاطا، 6 شكارات ديال المطيشه. ودابا غادي دير لينا القرعة الاخوان هاد السيدة هادي، تبارك الله ما شاء الله، الله يسهل عليها يا ربي. 6 كيلو ديال القرعه. ودعيو معنا الاخوان شي دعوه ديال الخير بالرجوله، دعيو معنا الله يحفظكم، ربي يسهل علينا ان شاء الله. غادي نستناكم الاخوان في الكومونتيرات تقولوا لي واش نعطيوها شي قفة ولا لا، ولا نعطيوها لشي حد اخر. المهم ردوا عليا، انا صراحة ما عرفتش واش زعما هاد السيدة تكون محتاجه لديك القفه هذيك ديال رمضان ولا لا. نتوما ردوا عليا. المهم انا ما عرفت صراحة. هاي غادي تجمع لي داك الشيء كامل، الخضرة ديالي كاملة غادي تجمعها لي. Okay، شكرا شكرا. هاد رمضان نبقى ندير القفه في القفه، في كل مرة ندير القفه، نبقى نجي نتقدى عليها الاخوان. غير هي هاد السيدة اي حاجة احتاجيتها نبقى نجي عندها. ها هي مطيشه واجدة، دابا بقى لينا بطاطا، تجبد لينا بطاطا. هذا هو المجموعة الاخوان 342 ديالهم، غادي نخلصوها دابا الخوت. Okay. Okay. Thank you. دابا هادشي غنديوه للطوموبيل. شحال هادي صراحة ما لحت لكم حتى شي فيديو في ال page ديالي الجديدة يوميات بالرجوله. داكشي علاش الخوت الجزء الثاني غادي يكون في ال page ديالي الجديده. غتلقاو الرابط في اول تعليق، غادي نخلي لكم في اول commentaire. الاخوان، غتلقاو ال commentaire ديالي انايا فيه الرابط ديال ال page ديالي الجديده. غير وطاو على داك ال lien غادي يديكم direct لل page ديالي الجديدة وغتلقاو تما فيديو الاخوان جديد، الجزء الثاني. فدخلوا اول commentaire غتلقاو ال lien وطاو عليها الاخوان، غادي يديكم ال page ديالي الجديده، غتلقاو الجزء الثاني الاخوان. فهاد المرة ماشي نقول لكم استناو الجزء الثاني، هاد المرة غادي نقول لكم استناو الجزء الثالث. اخوان، نشوفكم كاملين في الكومنتات، تقولوا لي بغينا الجزء الثالث، بغينا الجزء الثالث، وغادي نلوح لكم الجزء الثالث ان شاء الله. الجزء الثاني غادي تلقاوه في ال page ديالي الجديدة الخوت. والسلام عليكم والله يسهل عليكم. راه كنقرا الكومنتات ديالكم، شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. الله يحفظكم والله يسهل عليكم، ورمضان كريم ان شاء الله.